غنمشي ندير العمرة الثانية ديالي، العمرة الثانية في 21 عام من بعد ما درنا الاولى في 20 عام. بديت الرحلة من المطار وبالضبط مع وقيته الفطور. بسم الله يقبل لينا الصيام ديالنا. امور الطيارة الاولى ارتاحيت في المطار، دوشت، شربت لي قهوة باش نطلع في الطيارة الثانية. وصلت لجده ويصبح الحال، مشيت للوطيل ديالي ومن بعد ما حرمت انا وصاحبي شدينا الطريق للحرم. عمره عاوتاني في رمضان، راه ماشي عمره في الايام العادية. اجواء تمنى لاي واحد يعيشها، كل ما كتقرب والاحساس ديالك كيزيد يطلع. بجد الله بجد الله بجد الله. كنا غاديين حتى قالوا لينا ما نقدروا ندخلوا للحرم المور صلاة المغرب. اذن علينا المغرب، فطرنا مع رجال الشرطة اللي عرضوا علينا، تهلا فينا، واخيرا دخلنا للحرم المكي. الحمد لله الحمد لله. بدينا بالطواف على الكعبة، شفنا مقام سيدنا ابراهيم، سالينا الطواف ديالنا دابا، صلينا شوية في التراويح وبدينا السعي في الصفا والمروة، وكل شوية كنشرب من احسن ما كاين في العالم، ماء زمزم. واهم حاجة انني ندعيش معكم في هذه العمرة. خرجنا من الحرم المكي وكانت هذه الاجواء برا، ومن بعد ما تعشينا عند واحد الصديق اللي عرض علينا كملنا العمرة ديالنا بالحسانه، ونتلاقاو ان شاء الله في العمرة العام الجاي فاش تولي عندي 22 عام.